عدي أجني حبش أجني بلنا تحكسنا نالبنا من نجاري موقعي يبلنا مالتي بتعمد أنك أي كاد اللي نايو دميانا عليا قول عدي حبش قابلنا بزح نجر نزار بيبلنا مقطع بنا مالتي وكورات تختتلتي سلام سلام همين أخم دحنتهم أنا دحنا إكزابير مسكين همين أخم همين نصرح كل سلام دو بعنا كل سلام يو إكزابير مسكين همين نطعنا نفاس كل سلام دو بدنا أخم سلامكم بزح ترفيه ولا ليه قلنا لما عنت اللي تايد هانت نجر أو زي إسرح لنا أخوه مالتيو هقت أمسي أنا اللي سرح له ناتا حبشة لتجاننا عرق سبيتي أتسرح أنا اللي العد ودي اللي سرح مالتيو تعرق سبيتي تحتيا احنا لعلي سلسينا مالتيو زاناتي سبيتي ولا حدا معلتك قبل ما تأخذ الخونة نقرأ مسؤولات الناي تفلتي تخوين إذا سبيت حبشة ناكين الجاني قليل ولو بعلي مالتيو الخونة نقرت لي لا قولتهم بقد تصدون بلا والوالس بقى بقد يخدم مسؤولات ولهم خدوا له تنسى تفلتي قبل ما تأخوين أي قليل أو كن حبشة إنها منام بلات إنها تخوين أي قليل أو خون بقى أنا اللي همزي قشاشة كده في قلته وتقول يريعي كنا ينقرأي بقى مخناتهم هم يقبر لو اشتكات يايد اللي زازنا دسلي ولا لو خو مالتي عاد خفت سلالخونة قشاشة دف كديو ولا حد نقرأ قعزة كام سكورت كديو ولا سيريعي أنا أقعد أم خوينون أنا زي درج الحد أو خو حمد خوينس حس أويو مزرق أيتقري لي ما يبجري كان لا قبر خسي حس أويو تلني زناتي مدام مالتيو كأوكلا علي كسل سيو بجري كان لقد حخو لا لحس أخذ رجله تحتي مسوز حخو تأمه لا على دخمني عدي يدو يزل عبزو قبل يقد حقلوله جري كان حزياتي ما يقعد مالتيو كأو تقول عايق قد أمي قنيا تحنا دخي منا متوهلنا أنا وقع كأو مسوقعنا ما أزمت سخيتو لني أي بزحمتي السخ أنا اللي بزحمتي بمتى متسخي ببحر دتو لني أي بتقلب ببحرت لني أي ببحري المزعي ولا كأو أنا ما ببحري بتقلب مزعي طفا كأو قد أم خوينو حزي لسرحخو أو ذاتهم من المزعخو قرار وزعو ممكن يقام استخاخلو اللي القرار مالتي كأوقات أميك خدي قام كسرحان بخوم شكري ولي كفيل نخون كينا بولني ودنا تعرق السيتي مالتي نازع ندن أخو سؤال حاو مالتي نشتي حاو نا كفيل كونك إيه بالولني الشولة أستخاخل ورق أتفل ما خيد خد بزح خاي جنائي هاي خد خيس كاوز أختي مسرح جني قام مسرح إنه أخو تولني جن يقام بلا سرح هو سي طبعاً تغيروا مني تول واي ما تم تشكرن هو خلت عمت 5 الأخ كنت غيرت خلي أخي كفيل هذه الهندي خاف خلت عمت ما خلت عمت خاف الخي بالود أخ كنت غيرت خلي أخي تشكرن هو خوينه من عمني ولا يقعد خوينه قالت لأنه أنا سنة ما بزحي في التجنها تيك توك قالت قدمت له هو تنازل لي تعال بحالنا قرنه لو خالص من محل فيك عليو لو لي سمعي يمدامي أنا جن بزح طلق ولا الفلط أنا قريو لي قليو لا أنا وقع دموز ليش شو منتي أنا ورا مش شو عتي قورم اللي مش شو منتي قل ما زخم من جمرة ميت أرشق عند صوم اللي صايم لسه عيدنا حزنا يقولون مثلني بزح يخوني قالت لنا يتج أنا نقول له خير بزح خن عم جمرة بيت صغر أخي بزح خن عما مدحر تغيري أخي كفيل تخلي أخي ولا كاوزتو هالنا زناتي سيت بدقنا ورات مزق كامس مزقت وتحت كبرات خداو قالت لنا ما يقعد حيولا تخو قبل علي دخ منما ما يقعد حيولا تخ من ولا ما يخلي معتلو اكيد اتي هذا الخلي قبل علي ولو حق زنول يوم قال لا اشتو لني لو تخينا ذا سيتي نقرر لي ندلي من اللي تدلي من بلا اشيل كاو تحبشا
ኣጋጣሚ ኮይኑ ልቲ ላስራሕላ ሰብኣይ ቅርሺ ሃበኒ ውላቶ መስለንስ ነጋይ ድሕር ነጋይ ግድልዎ ኣይ ነጋይ ድሕር ነጋይ ዝበሃል ነገር ኣይሰርሐ ካብኡ ለለኮ ከፊል ክቀይር ይኽእል እየ ውላቶ መን ውልኪ ይብላ ሰራ ብላትኒ ዘለዓለ ድና ውላቶ ካብኡ ስለለምፀውሉ ሃበና ሰራሕተኛ ክንብሉ ካብኡ ተዓሊምና ንበለኒ ስለይጋማ ትፈልጥዮ ነገር ነክድበለኒ ማለት ኣይትረድአኒ ኣይ ለናደይ ሰራሕተኛ ሲያምዛም ዝምኽያ ስለይጋማ ትፈልጥዮ ነገር ነክዳራ ኣነ ልፈልጦ ነገር ይብሊ ባዕላይ ጠይቃትና ይፈልጢ ቲክቶክ እንትን ገብርኺ ኣብ ቲክቶክ ኣትኺ ወይ ኣብ ዩቱብ ኣትኺ ሃመይ ምዃኑ ስለንኣቱ ራእይ ዳዕሚ ተኸታተልና ኣነ ልፈልጦ ነገር ይብሊ የብለያ ሕስኽ ብምንታይ ክመፅእ ክባሕሪ ሓዘ እንድሕር ወስደክ ከማንጠልጥለክ ከማል ኖርማል ዓደይ ልኸድ ብለዩ ስለዚ خلي معلتي كيتناقر يا لزا سرحتني لأن أنا يناقرت أيتناقر خوالي بعلي على تناقرتني وما يقعد حقتي قد أمز درج نوح حسل الخنا درج الحات أخو ما أدخاتو ما يعمله حادث الخون ما عتي ما يقعد حنو سلامتك سلام من أننا حد عدينا حابشة إثيوبيين كلنا سلازي سلنا يقام من جد من الفلت أنا قري ولا تفاطو كاو يتنعتي سؤالي كابلي اللي قوسي ينوركم مسحوي كما يقنوروا كأتنعتي سويتي بقى شكرا ولي أنا خلق زي لكو صراحة يلاقو كعتي يلاقوك متعايد اللي خلق زي اللي خلخلان زولي يخون قدم مزال مزقتن اللي يخون لا فتحت لي ورداي مسألة أي نجاجراي زي نجار كمت أنا سالي دلي سلازي بقى شكرا ولي قالوا لا تو بتعامي قرمني بتعامي اللي قرمني حمز سيب هالو بعلان تحدل يالله أنا كيف الغير دليله بس أنا ولا هم بيتناقرت خوينا من نجار نوارا من حزم وصل عن حدا نجار كال قبرن استايو أنا بتحمي اللي قرم كأوزا سويت تابلت نزاناتي أنا قدم زختي صراحة أنا وراتني كاولا تحتي وردا حمز باوقعن حمز بات بعالين ولن بدحرو أنا سرحتني اللي مزت لا تحتي آيا وردي آي الأخي خلق زي مسلك اللي جاقاج أقلخو بعلي الخد لخو أيتر لخني دخلاتني سلازي سلالي فوتيو ولا كفيل تخون ولا بدق سرحتني تخون بقى من سرحتني كاكاني سل أيدولي حزازنا مجمر حزله كفيلهم خينا نهتي مجمر له بدلالة أمام توما قل بقى مسمان مسرحتني تجاني أيدولي سلال خون أنا لنجر سلالي دلي ندحر نجر مس عبايان تسألنا مسوعين النجار سل خنا نسأل سل خنا إذا نجر زي سلالي دلو هو أنا صراحتني إلا بتحتي لا ورد الله كي من عم بلاتني وأنا بتعم قر مني وأنا كو بعلي أو همز بلا قلب ليا بك أو بعلى لا تبل السخلة بالي حدا يخن حدا حوش يخن تاع نور وصل العرب أنا حزي صراحتني يا أخي قد كأ أخل قربني سعودي دمي القربني سلازي لمنتاي سخلة عصرت قبرة تعاف تعدت سرحت تلمودهم لتفلت أمله إذا نجرزي من نجاري ولا حزموس حد نجر كابل قبرك استيك بال توعك جلا تأتي ورزق العلم أنت عم تكبر بتعمي بالجيا هناك قدم تمرت كونكي وقلبلات النمالتي أنا بتحميل قرم حابشها خوي نغسي مس حابشها وقع وخا تدست له مشترتها وقع له نجرس أي خوني إذا نجرزي حزس لعنس بتعمي يا حما نجر يا أتياتني تسويس بقى بتعمي تنادو بقى جزء خلا أي حوني موزو بتعمي تنادو المزة نعمل يا منا هم بلا أنا اللي تخونو تهيطفوا قاتهم بلا أعتيله زمان قد حيو صدامي أو انتندو لخونا قريب لي الناس بتعمي تقرما مالتي سلازي حواتي أبسدت لنا يا بزعدي بحسات حبشة لي ولا عد سرعتني لي ولا عدي يلي ولا خلعتي كيخنا صراحتني أهم أنا مسكيني منا من الخا نالب خاي حد نجاري اللي من نجاري اللي موقعي مالتي زسترنكاك أنا جبروا لنا أنا كقدم تمروا لنا أخو مالتي سمعني يوم صراحتني حنتي قل عنا ما عد حفتنا ذو صراحتي ولاتني صارت تنققي حاوش أجنين أخوخي صراحتني أجنين أخوخ حد نجر كيت نجر من ما يمناي حد إنه صراحتني بقى سامناتي إنداز ملك اللي تجين لولا سلزي تنققي لي قالت لني بقى أنا ما أنا إجلنا أخو مالتي همز حد نجر تلي لو سلن أكب نجانينا أنا تنققي لي
دمية أقول عدي أحبش أبلخي حد نجر كيت نجري مسعرة وحد جزيس مسعرة بنتن بيس خوين نسي بقى يا شقة بتأثر وخنا زنقتنا أنا كيت نجري قلي أتلني مالتي الناس بتحمي يقروا مني بحكي نحواتي ومعرينا لما أنت بدو يجي مثل مالتيو تنقاق يعني نقبر ياو مكبر تبغيو تتقاننا نكابر نتحقاقز قديتانا يوم بسدت خويننا ግን እዚ ናልብኻ ምውጋዕ ስለንዓረም ምውጋዕ መዳሜ ዝበለትኒ ሰብኣዩ ዝበለኒ ደቆም ዝበልኒ ምናምን ወኻለ ምውጋዕ ሲ ኣያድሊ ብዚ ዓይነት እዚ ኣነ ሃም ተዓዝኽዎ እንድሕር ኮይኑ ማለት እዩ ባዕልኻ ለባዕልካ ትመኽርካሲ ከይድካ ዳዕረ እኸለ ዘትብለንላ እኸለ ዝትመክረንና ማለት ብጣዕሚ ዓብይ ጌጋ እዩ ማለት እዩ እና ካብዚ ነገር እዚ ንቕጥወሉ ንህና በቃ ولا عصرت جار حبشات خون نقطعوا لنا تي لوعنا لجود إننا نجر متحوار طبق نورو جن نتحر حمز خوين جن بتعمي تمرت دليلو مالتي نحواتي معري بدي إشار لكم تسناجوركم عبارات عني بيت سولي خونكم لا سبسكرايب بمجار بيت ساخونو يغني